يا أمنا خديجة، السلام عليكم يا من دثرت رسول الله. السلام عليك يا من زملت رسول الله. السلام عليكم يا طاهرة. السلام عليكم يا حبيبة رسول الله. السلام عليكم يا أم فاطمة الزهراء. السلام عليكم يا أم القاسم. السلام عليك يا أم القاسم. السلام عليك يا أم عبد الله. السلام عليك يا أم رقية وزينب وأم كلثوم. السلام عليكم يا من وقفت مع رسول الله وساندت رسول الله وأعنت رسول الله. السلام عليكم يا من قد اشتاق لها رسول الله. السلام عليكم يا من أحبها رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا من بكاك رسول الله. الله الله الله. السلام عليك يا خديجة يا حبيبة رسول الله. السلام عليك يا من زملت رسول الله. السلام عليك يا من دثرت رسول الله. السلام عليك يا أم القاسم. السلام عليك يا من لم يتزوج رسولنا عليك امرأة قط. السلام عليك يا من غارت منك أمنا عائشة رضي الله عنها فدل ذلك على شدة حب المصطفى لك. السلام عليك يا سيدة يا خديجة يا أمنا. الولد إذا اشتكى من أمر إلى من يفزع؟ إلى أمه يا أمنا. إلى أمه يا أمنا. فقد جئنا لك يا أمنا. فقد جئنا لك يا أمنا. نسأل الله تعالى أن يقضي لنا الحاجات ببركتك وبسرك وبجاهك عند الله، إنه على ما نسأله قدير، وإنه بعباده لطيف خبير.